السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. في هذا الفيديو لن أكشف لكم خدع ساحر عادي، بل سأكشف لكم خدع أحد أعظم وأكبر السحرة الصينيين. إنه الساحر الصيني الشهير إريك شين، الساحر الذي أذهل العالم بسحره وتلاعبه الغريب بأوراق اللعب. وهو الفائز بجائزة أفضل خدع سحرية في المسابقة العالمية للألعاب السحرية. وكما كشفت لكم في فيديوهاتي السابقة خدع أشهر سحرة العالم، ومنهم الساحر الشهير شين ليم، والساحر سيموثوني، والساحر دينامو، والساحر كريس إنجل، والساحرة ريانا. سأكشف لكم في هذا الفيديو أشهر 6 خدع سحرية للساحر إريك شين، والتي قام بها على المسرح وخدع بها الملايين. ومنها خدعة تغيير لون ملابسه في أقل من ثانية، وخدعة تغيير أوراق اللعب من الأحمر إلى الأزرق، وخدعة تحويل أوراق اللعب أيضا إلى عملة نقدية، وخدعة اختفاء العملة من اليد. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم شخص متشوق لكشف خدع هذا الساحر الشهير. سنبدأ أولا بكشف الخدع البسيطة، ثم بعدها نكشف الخدع الأكثر تعقيدا. الخدعة الأولى، خدعة تغيير لون ملابس الساحر. حيث يظهر الساحر أمام المشاهدين وهو يرتدي يلق أسود اللون، وأثناء ما يقوم الساحر بعرض خدعه تطير ورقة اللعب فينحني الساحر للإمساك بها، ولكن عند عودته يتفاجأ الجمهور تغير لونه من اللون الأسود إلى اللون الأحمر والأزرق في مشهد يدهش كل الحاضرين. بل والأغرب أنه بعد أن يقوم الساحر بعرض بعض خدعه وقبل انتهائه وفجأة يتغير لون اليلق الأحمر إلى اللون الأسود كما كان سابقا. فكيف قام الساحر بهذه الخدعة؟ وما هو السر فيها؟ سر الخدعة يا صديقي بسيط جدا. فالساحر عندما دخل المسرح لم يكن يرتدي يلق واحد فقط، بل كان يرتدي 3 يلقات. اليلق الأول والذي في الأسفل هو أسود اللون، واليلق الذي يليه أحمر وأزرق، واليلق الثالث أسود اللون وهو الذي يضعه الآن على جسمه. ولكي أؤكد لكم أنه يرتدي يلق أحمر خلف اليلق الأسود الذي يرتديه، لاحظوا في هذا المشهد بالضبط حيث ظهر جزء بسيط من اليلق الأحمر. وأثناء بدء تنفيذ الخدعة تعمد الساحر أن يرمي كرت اللعب إلى مكان بعيد ثم ينحني للإمساك به، وأثناء الانحناء قام الساحر وبيده اليسرى بسحب اليلق الأسود الذي يرتديه ليظهر بعدها اليلق الأحمر والأزرق. وبعد دقائق ولكي يقوم الساحر بتغيير لون اليلق مرة أخرى تظاهر أنه يبحث عن الخيط الذي اختفى من أمامه وقام بالانحناء إلى الأسفل، وفي تلك الأثناء قام بسحب اليلق بيده اليمنى إلى الأسفل ليظهر بعدها أن اليلق فعلا تغير من اللون الأحمر إلى اللون الأسود. طبعا تم إلصاق ووضع الجهة الأمامية فقط من اليلقات على الصدر، وذلك لكي يسهل على الساحر سحب اليلقات وتغييرها بسرعة عالية. الخدعة الثانية، خدعة تغيير ألوان أوراق اللعب بعد وضعها على الطاولة. تعتبر هذه الخدعة هي إحدى أبرز وأشهر الخدع السحرية التي قام بها هذا الساحر، وتعتبر الأكثر تعقيدا، حيث يقوم الساحر بالجلوس أمام طاولة سوداء ووضع خيط صغير عليها ليفصلها إلى جزئين بهذا الشكل، ثم يقوم الساحر بعرض أوراق اللعب للمشاهد لتظهر لنا أنها كلها بلون واحد، ليبدأ بعدها برمي أوراق اللعب على الجزء الأول والجزء الآخر بشكل عشوائي، وبعد الانتهاء يقوم بقلب الأوراق التي على الجهة اليسرى فتظهر فعلا حمراء. ولكن الأغرب والأكثر إدهاشا هو عندما يقوم بقلب أوراق اللعب التي رماها إلى الجزء الأيمن لتظهر وقد تحولت من اللون الأحمر إلى اللون الأزرق في مشهد يدهش الجميع. فكيف تمت هذه الخدعة؟ وكيف تحولت هذه الأوراق من اللون الأحمر إلى اللون الأزرق في لمحة بصر؟ في الحقيقة فكرة هذه الخدعة قوية ورهيبة فعلا،
وتجعل من يشاهدها كأنه يشاهد فعلا سحر حقيقي، مع أن سر الخدعة بسيط للغاية. فالسر في الخدعة هو أن الساحر لا يقوم بأخذ رزمة من نوع واحد فقط كما كنا نظن، بل يأخذ إلى يده رزمتين، كل رزمة يختلف لونها عن الأخرى، ولكنه يقوم بإخفاء إحدى الرزم في الأسفل بهذا الشكل. وعندما يقوم بسحب الأوراق ورميها إلى الجهة اليسرى يأخذ الأوراق من أعلى الرزمة، ولكن عندما يريد رميها إلى الجهة اليمنى يقوم بسحب ورقة لعب من أسفل الرزمة والتي هي باللون الأزرق وبهذا الشكل. طبعا هذه الحركة تحتاج إلى سرعة وخفة يد عالية جدا حتى لا تنكشف الخدعة. ولكي أثبت لكم صحة ما أقول دققوا جيدا في هذا المشهد بالتحديد. ستلاحظوا أن الساحر عندما أراد إخراج إحدى الأوراق ظهر بالخطأ جزء من ورقة زرقاء في الأسفل. الخدعة الثالثة، خدعة تحول أوراق اللعب إلى عمولات نقدية. طبعا الساحر قام بتبديل أوراق اللعب إلى عمولات نقدية بطرق عديدة وذكية، كهذه الطريقة مثلا. ولكن لشرح كل هذه الطرق نحتاج للكثير من الوقت، ولهذا سأشرح لكم سر إحدى هذه الطرق وهي الأكثر تعقيدا، وذلك عندما قام الساحر بأخذ مجموعة من أوراق اللعب ووضعها في يده ثم رماها على الطاولة لتتحول فجأة إلى عمولات نقدية. خدعة رهيبة جدا، ولكن ما هو سر هذه الخدعة؟ وكيف اختفت أوراق اللعب؟ ومن أين جاءت هذه العمولات؟ لحل هذا اللغز دققوا جيدا عندما قام الساحر بأخذ أوراق اللعب ودققوا على يده اليسرى، حيث قام بأخذ العملات المعدنية من خلف الطاولة بهذا الشكل وأخفاها في باطن كفه، ثم وضع على يده أوراق اللعب وتحتها العملة المعدنية، ثم قام برمي أوراق اللعب إلى خلف الطاولة بشكل سريع ورمي العملات النقدية على الطاولة بهذا الشكل لتظهر للمشاهد وكأن أوراق اللعب تحولت فعلا إلى عملات نقدية. الخدعة الرابعة، خدعة اختفاء العملة من يد الممثلة. خدعة قوية جدا وأصابت الجمهور بدهش كبير، حيث يقوم الساحر بوضع عملة معدنية في يد إحدى أعضاء لجنة التحكيم، ثم يقوم بتمرير يده عليها لتتفاجأ الممثلة والجمهور باختفاء العملة وظهور خط دائري على يدها، مما يصيب الجمهور بدهش كبير. فأين اختفت العملة؟ وكيف رسم هذا الساحر الخط الدائري دون أن تنتبه له الممثلة؟ برغم قوة وحرفية هذه الخدعة إلا أن سرها بسيط للغاية. فقبل أن يضع الساحر العملة النقدية على يد الممثلة وضع على حواف العملة أولا حبر أسود بهذا الشكل، وعندما وضع العملة على يد الممثلة لاحظوا أنه قام بالضغط بإصبعه على العملة، وذلك لكي يلتصق الحبر على يد الممثلة بشكل كامل. لكن السؤال الأهم، أين اختفت العملة؟ بالرغم أن يد الساحر لم تلامس يد الممثلة. الجواب ببساطة هو أن الساحر كان قد وضع مغناطيس صغير وألصقه بباطن كفه بهذا الشكل، وعندما قام بتمرير يده على يد الممثلة قامت القطعة المغناطيسية بالتقاط العملة المعدنية إلى يده بهذا الشكل، ليبقى الحبر فقط على يد الممثلة. ولكي يؤكد لكم صدق تحليلي لاحظوا ودققوا هنا، حيث ظهرت العملة وهو يخفيها بباطن كفه. الخدعة الخامسة، خدعة اختفاء العملة النقدية وتحولها إلى كروت ثم تحويل الكروت إلى عملة نقدية. هذه الخدعة غريبة فعلا وتجعلنا في حيرة مما نراه، حيث يقوم الساحر بوضع العملة النقدية على الطاولة، وعند وضع ساعده عليها بهذا الشكل تتحول إلى أوراق لعب وتختفي العملة النقدية، ثم يقوم الساحر بجمع أوراق اللعب ووضعها في نفس المكان ثم التغطية عليها بيديه، فتتحول الكروت إلى عملة نقدية في مشهد غريب فعلا. فكيف تتم هذه الخدعة؟ في الحقيقة سر هذه الخدعة يكمن في هذه الطاولة التي يستخدمها الساحر، حيث تم عمل هذه الطاولة خصيصا لهذه الخدعة، حيث يوجد في هذا المكان بالتحديد زر مستطيل مخفي، وعند الضغط عليه ينقلب إلى الجهة الأخرى ويخفي العملة في الأسفل ويظهر أوراق اللعب إلى الأعلى بهذا الشكل.
ولو دققتم قليلا ستلاحظوا أن الساحر هنا قام بالضغط على هذا الزر بساعد يديه، وتستطيعوا أن تسمعوا صوت الزرار أثناء ضغطه. طبعا لون الزرار مشابه تماما للون الطاولة، فاللون الأسود الغامق يساعد في اختفاء الأجسام المشابهة له والتي توضع عليه. وأيضا عندما وضع الساحر أوراق اللعب وحولها مرة أخرى إلى عملات نقدية، وضعها في نفس المكان وقام بالضغط عليها، وتستطيع سماع صوت الزرارات أثناء ضغطه. فالسر في الطاولة نفسها، ولهذا تلاحظ أن الساحر كان يستخدم في كل مسابقة يظهر فيها نفس الطاولة. فعلا أن هذا الساحر مبدع بكل المقاييس ويستحق اللقب بجدارة. انتظروا الجزء الثاني من كشف خدع هذا الساحر، وأتمنى أن تخبرونا ما هي الخدعة التي أدهشتكم أكثر من بين كل هذه الخدع. شاركونا رأيكم في التعليقات.